البخاري لا يجوز ان انت تنتقده بعد ما كان البخاري ينتقد في عصره، اصبح انتقاده في العصور التالية عصور التقليد والتقديس، اصبحت ذواتا الهية معصومة الى اخره. نحن هنا ورثنا هذا كله، وجيء لنا بهذا كله من خلال بقى سيطرة الوهابية او سيطرة السلفية يعني الرجوع للسلف، فجاءوا بأسوأ انواع المذاهب الفقهية اللي هي الحنابلة. والوهابية هي عبارة عن طبعة عصرية من الحنابلة، لكن هي في كل شيء بتنتمي للحنابلة، فهم الذين قدموا هذا على أساس أنه الدين. هذا اللي هو الأحاديث اللي أنت بتقول عليها أنها أحاد معظمها. أيوة، قدموها على أنها الدين، على أساس أنها الدين، بل أكثر من هذا أنه إيه مصلحتهم في كده يعني؟ ابحث يا صديقي عن السياسة في كل شيء. لأن هذا هو الإطار الذي تقوم عليه الدعوة إلى إعادة الدولة الدينية التي يقوم بها الإخوان المسلمين، والتي من قبل ذلك أقام على أساسها يعني ابن سعود دولته السعودية الأولى، ثم الدولة السعودية الثانية، ثم الدولة السعودية الثالثة الموجودة حتى الآن. فبسبب يعني الطموحات السياسية في مقابل حركات التغريب، حركات النهضة التي قامت على أساس الأخذ عن أوروبا، والذي بدأها الوالي محمد علي في مصر، وبدأ حركة تحديث في مصر، ثم بعد ذلك تابعوا فيها الخديوي إسماعيل. وبهذا النظام الاستجابة الأخرى في الصحراء بدأت قبل ذلك، اللي هي استجابة للتحدي الأوروبي بأن احنا نرجع يعني إلى التراث. فرجعوا التراث يرجعون إلى من؟ إلى المذهب السني الحنبلي، ويريدون فرضه على العصر، ويريدون إرجاع الناس إلى العصور. يعني حضرتك تقصد تقول إن ده كان نوع من التطرف الناتج عن التحدي الغربي والأوروبي، الغزوات الأوروبية بالضبط. يعني هو وأن هذا يشبه مثلا أيام الحروب الصليبية برضو، أن حصل بالضبط تحدي فحصل نوع من التطرف في العالم الإسلامي. بالضبط. يعني هو يعني بعد حملة نابليون بدأت هزة. العصر العثماني كان عصر تقليد وجمود وتأخر، تمام. فبدأت هزة في مصر. الهزة هذه في مصر نتج عنها يعني شيء إيجابي، اللي هو نتعلم من الغرب. فالمقابل قبل ذلك اللي هو في نجد، الهزة عن طريق تدخل الإنجليز في العراق وفي جاز أفغانستان أو إيران، يعني في الهند وفيها مسلمين وفي الخليج إلى آخره. فبدأت هزة أخرى قبل ذلك اللي هي بتاعت الإمام ابن عبد الوهاب وتحالفه والعقد اللي هو سنة 1745 بين. بس احنا في مصر احنا ناس سنة، ما احناش وهابيين يعني، ما احناش في الذي حدث في مصر في ذلك الوقت كانت صوفية، كان التصوف هو الأساس فيها. فمصر الإمام محمد، قصدي الوالي محمد علي، هو الذي دمر الدولة السعودية سنة 1818. وهو الذي يعني عزل مشايخ الأزهر، والذي تخلص من كل حتى العسكر العثماني وأحل جيشا جديدا. وبدأت مصر في طريق النهضة، وتكون فيها مجلس نيابي، وبعد ذلك ابتدى يظهر في بعض يعني التنوير. بدأ التنوير الديني في مصر أيضا عن طريق الإمام محمد عبده. لكن من سوء الحظ بقى أن كان رشيد رضا اللي هو تلميذ محمد عبده وخليفته من بعده هو الذي كان عميلا لعبد العزيز آل سعود مؤسس الدولة السعودية الثالثة، هو الذي كون الإخوان المسلمين، لأن حسن البنا هو تلميذ لرشيد رضا. فدخل بقى الإخوان المسلمين، وابتدى فيما بعد ذلك بقى لما رجع الإخوان في عهد السادات ابتدوا هم يتحكمون في المساجد وفي الفكر الديني وفي الأزهر إلى آخره. ودي بسبب ذلك أن المناهج تحتاج إلى مراجعة، والفكر كله يحتاج إلى مراجعة، بحيث نفهم أن هذه الأحاديث كما قرر علماء الأحاديث من قبل أنها أحاديث أحاد وتفيد الظن. أيوه. طيب يبقى معنى كده انه الكلام اللي حضرتك بتقوله ان هناك يمكن 6-7 احاديث بس اللي نقدر نعتمد عليها، لكن الباقي مشكوك فيه. ده هم يعني هذا قولهم، لانهم لم يجتمعوا. هذا قول اهل السنه نفسهم. هذا قولهم. ده في عصر الاجتهاد قالوا انه يعني منهم من قال انه لا يوجد، منهم قال يوجد حديث واحد، منهم من قال كذا الى اخره، ومختلفون في هذا. وبالتالي فالحل المدرسه بتاعتك او المنهج اللي انت بتتبعه
أن نعتمد على القرآن الكريم باعتباره المصدر الوحيد، مش المصدر الأساسي بس. لا، المصدر الوحيد، المصدر الوحيد، لا مصدر غيره. وأنه حتى ولو في 3-4 أحاديث حسب الكلام اللي اتقال دلوقتي. لا يعني ما ينسب للنبي ده يعني تنسبه النبي حديثا وتجعله جزء من الدين، فأنت تتهم النبي محمدا بأنه لم يبلغ الرسالة، لأنه هو بلغ الرسالة وهي القرآن، ونهى عن كتابة أي شيء غير القرآن الكريم. فلو كان هناك جزء من الإسلام لم يبلغ وتركه لكي يختلف فيه الناس في العصر العباسي، وبعد ذلك هو لم يبلغ الرسالة، لكن هو بلغ الرسالة وهي القرآن الكريم. وربنا سبحانه وتعالى قال في آخر آية: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. بعد ماذا بشأن سلوك الرسول شخصيا في مسائل؟ احنا فاضل لنا على فكرة دقيقتين، ففي دقيقة هنعمل فيها الختام ودقيقة معلش. ماذا بشأن سلوك الرسول في مسائل كالصلاة مثلا أو الحج، هذه الشعائر نقلناها عنه، أو سلوكه كإنسان؟ ما هو ده هندخل بقى في بعد ذلك بقى في بالتفصيل في موضوعات السنة والسنة القولية والسنة العملية والصلاة إلى آخره. طيب أليست هذه سنة؟ أليس سلوك الرسول سنة؟ هنرجع هنا يعني هذه ملة إبراهيم، وقد توارثها الرسول عليه الصلاة والسلام من خلال ملة إبراهيم، وأمر أن يتبعها، والقرآن الكريم تعرض لها بمنهج خاص في موضوع الصلاة إلى آخره. ونحن يعني نتفق مع علماء السنة في أن السنة العملية أو الشرع اللي هو بما يخص الصلاة والزكاة والحج، لهذه نقوم بها ونؤديها ونرجو أن يقبلها الله سبحانه وتعالى مننا. الخلاف بيننا وبينهم في حكاية ما يسمونها بالسنة القولية، هم يقولون هذه البخاري وغيره، ونحن نقول السنة القولية هي كلمة قل في القرآن الكريم التي تكررت. احنا عرفنا السنة القولية. انا كنت هسأل على السنة الفعلية، بس شكلها كده ان احنا هنأجل ده للحلقة القادمة ان شاء الله. عموما نشكرك يا دكتور، ونلتقي بيك في الحلقة القادمة لنكمل هذا الموضوع. أعزائي المشاهدين، شكرا جزيلا على وجودكم معنا في هذه الحلقة الثانية من برنامج أفكار جديدة. أحب أقول قبل ما أختم البرنامج أولا أن كل ما يرد في هذه الحلقات من آراء لا يعبر بالضرورة لا عن رأي محطة فيرفاكس أكسس ستيشن ولا عن رأي أي من العاملين في البرنامج. ما تنسوش ان البرنامج ده انتراكتيف، احنا بنرحب بالتعليقات بتاعتكم وبكل ما يعن لكم من افكار. والسلام عليكم ورحمة الله، ونراكم في الاسبوع القادم ان شاء الله. شكرا جزيلا.